حلقة جديدة من برنامجكم المليء بالترفيه والمتعة، برنامج أطفالنا. كيف ما كتعرفوا أصدقائي، جينا لكم بحلقة جديدة اليوم، حلقة زوينة بزاف ومليئة بالمفاجآت. ياك فنكوش؟ طبيعة الحال صديقتي سونيا، اليوم واجدين الأطفال ديالنا بزاف ديال الأنشطة والمفاجآت. باش بغيتي نبداو؟ قبل ما نبداو فنكوش، أنا بغيتك تذكرني وتذكر الأصدقاء ديالنا شنو درنا في الحلقة ديال البارح. الحلقة ديال البارح درنا بزاف ديال الرياضة وبالإمارة سخفتي. صافي متبقايش تفكريني. يلا دوز هادي. وشنو درنا آخر؟ مشينا شفنا مع صديقتنا سلوى كيفاش من ورشة شفنا مع صديقتنا سلوى فنكوش؟ ورشة النجارة. برافو. كيف الصيب قلت لها نصيب لك كرسي. اها. فايد بولادك. شفنا معها حتى الزرافة. عقلتي باش قلت لك نجيبو ما خليتينيش. عقلت على هادي. برافو عليك يا فنكوش، راك متبع معنا، واصدقائنا حتى هما غادي يكونوا اكيد عاقلين على شنو درنا البارح. وباقي غادي نفكرك في حاجة أخرى. شنو هي؟ شفنا صديقتنا مريم وعلمتنا كيفاش نصيبو بالطبع اسهل طريقه. ما عندي ما يتسالك يا فنكوش. اذا اصدقائي، حتى الحلقه ديال اليوم غادي تكون مليئه بالمفاجات، فغادي نمشيو نشوفوا صديقتنا سلوى ونكتشفوا معاها شنو ورشه جابت لينا، ونشوفوا شنو الحيوان. سما دارك يا فنكوش، شنو غنشوفوا اليوم؟ السبع؟ لا ما بغيت السبع انا. اش غنشوفوا؟ النمر؟ ما عرفت. والمهم غادي نبقاو مع صديقتنا سلوى من بعد باش غادي نشوفوا واش من ورشه واش من حيوان غادي تعرفنا عليه اليوم. ومن بعد غادي ندوزو لصديقتنا سعاد اللي في فقره مي ميرفيو دوا غادي نشوفوا شنو محضره لينا. وقبل ما نكتشفوا هذا الشيء كامل، فاحنا غادي نقوموا بحركات رياضيه في فقره الرياضي الصغير. غادي نديروا بزاف ديال الحركات يا فنكوش، وما غاديش تسخف اليوم. لا انا جاي نشيط اليوم. ما غاديش تسخف يا فنكوش ياك؟ لا ما غاديش نسخف. واخا فنكوش. اجي قول لي، تقدر تذكرني بالتاريخ ديال البارح؟ سهله. تاريخ البارح هو الاثنين 13 يوليو 2020. ياك انت اللي علمتيني. برافو فنكوش. وتقدر تقول لي شنو هو النهار اللي كيجي من ورا اثنين؟ كيجي ورا الثلاث. ما عندي ما يتسالك فنكوش. اذا غادي تمشي معايا انت والاصدقاء ديالنا باش نحدوا تاريخ اليوم. اذا اصدقائي، تاريخ اليوم هو الثلاثاء 14 يوليو 2020. فنكوش، واخا انت عارف التاريخ ديال اليوم ما فيها بس تعاودوا معايا. واخا انا بسعد. يلا. الثلاثاء 14 يوليو 2020. ما عندي ما يتسالك يا فنكوش على هذا النشاط اللي فيه انت اليوم. ودابا اصدقائي غادي نخليكم انت نتوما تعاودوا معايا تاريخ اليوم. مستعدين؟ يلا. الثلاثاء 14 يوليو 2020. برافو عليكم اصدقائي، وبرافو عليك فنكوش. ودابا غادي ندوزو لواحد الفقره اللي كتعجبكم كاملين وكتعجب فنكوش حتى هو، فاحنا غادي نفيقوا فيها الاجسام ديالنا وغنتحركوا مزيان. شنو هي فنكوش؟ فقره الرياضي الصغير. هي هذيك يا فنكوش، فقره الرياضي الصغير. إذا أصدقائي، مستعدين باش نفيقوا الأجسام ديالنا ونتحركوا؟ فنكوش مستعد؟ أنا مستعد. والبارح قلتي لي أنا رياضي، ومن بعد سخفتي ودابا بغيتي تكون المدرب ديالي. كي درتي ليها؟ وصافي اليوم أنا راه ناشط واجد. وبلاتي بعدا نتشاور مع الأصدقاء ديالي عاد باش نعطيك الجواب. واخا؟ أصدقائي، شنو بان لكم؟ نخليو فنكوش اليوم يكون المدرب؟ ايوا فنكوش، عندك الزهر. اصدقائي قالوا لي ما فيها باس، خليه اليوم هو يكون المدرب ويعطيك الحركات. متفقين؟ صافي متفق معك. يلا فنكوش، شوف شويه سخينات. نديروا 10. باش نبدا. سخينات شويه الجري. يلا واخا. وتحسب انت ولا نحسب انا؟ اللي بغيت. نحسب لك انا. يلا فنكوش. يلا اصدقائي، مستعدين؟ يلا. 1 2 3. يلا اصدقائي، حتى نتوما في الاماكن ديالكم. 5 6 7 8 9 10. برافو عليك سونيا. اش نديرو دابا؟ شهيق زفير. برافو عليك. ودابا فنكوش، من حركه بغيتيني ندير؟ دابا خاصك تحركي يدياتك شويه. واخا. اصدقائي، نتوما مستعدين؟ يلا.
واحد ياك بحال هكا فنكوش. 3 4 5 6 7 8 9 10. شنو عاوتاني يا فنكوش؟ برافو عليك، اليوم شك نشيطه على البارح. ايوا انا الى اصدقائي نشيطين وانت يا نشيطه فانا اكيد غادي نكون نشيطه فنكوش. يلا نديرو شهيق زفير. برافو عليكم اصدقائي. شنو غادي صافي فنكوش؟ لا باقا حركه واحده اخرى. يلا شنو هي؟ غادي نحركوا الكتيفات ديالنا. واخا وتا انت تحرك الكتيفات ديالك. نحركوا معاك دابا. يلا يلا اصدقائي حتى نتوما حركوا الكتيفات ديالكم. واحد جوج 3 4 5 برافو اصدقائي. 7 8 9 10. مزيانه فنكوش والله الا انت مدرب بحال هكذا. يلا دابا شهيق زفير. سونيا، من بعد ما سالينا التسخينات ديالنا غادي نديرو شويه الحركات مع الاطفال. واخا انا متفقه فنكوش، اللي قلتيها اليوم هي اللي كاينه. برافو عليك يا سونيا. يلا شنو غادي نديرو دابا فنكوش؟ غادي تهزي يديك شويه بحال هكا وتحركي رجيلاتك عندهم هكا. برافو عليك يا سونيا، انت يلا. الاطفال. يلا اطفالي حتى نتوما ايدياتكم لقدام ونديرو بحال هكا. واحد جوج 3 4 5 برافو اصدقائي. 6 7 8 9 10. وي برافو عليك انت والاصدقاء. شهيق زفير. شهيق زفير. يلا باش نستراحوا اصدقائي. خاص ضروري من شهيق وزفير. شنو عاوتاني دابا فنكوش؟ غادي نزيدو صافي حركه. واقيلا ما غاديش نساليو اليوم من الرياضه. لا غادي نساليو، غير هو خاصنا نتحركوا شويه. يلا فنكوش شنو عاوتاني؟ برافو عليك بعدا سوريا انت والاصدقاء. شكرا فنكوش. ودابا غادي ندوزو الحركه الثانيه. اما هي غادي تحطي اليدين ديالك في الجناب بحال هكا. صافي تبداي تدوري بحال هكا. بحالاش وريني يا فنكوش. بحال هكا. واخا فنكوش يلا بحال هكا. واحد جوج 3 يلا اصدقائي. 4 5 6 7 8 9 10. برافو عليك. شكرا. شنو عاوتاني دابا سالينا؟ شهيق زفير. بصحة فنكوش. غادي ندوزو دابا الحركه الثالثه سونيا. ما هي الحركة الثالثة؟ أنا مستعدة فنكوش وأكيد الأصدقاء ديالنا حتى هما مستعدين وعجباتهم هذه الفكرة ديال فنكوش المدرب. برافو عليكم. يلا هزي يدك اليمنى. ها هي يدي اليمنى. حطي يدك اليسرى في الجناب هكا. ونديرو بحال هكا. بحالاش؟ بحال هكا. بحال هكا. برافو عليك. ونعاودو بالطريقه الاخرى ونبدل اليدين. عكس ديالها. برافو عليك. يلا فنكوش. يلا أصدقائي كيف شرح لينا فنكوش؟ يلا واحد جوج 3 4 5 6 7 8 9 10. برافو عليك. شهيق زفير. شهيق زفير. كي جيتك فنكوش باقي ما سخفتش. سونيا غادي نعطيكم واحد الحركه دابا ها غتحركي فيها جميع المفاصل ديال الجسم ديالك. اذا كيف سمعتوا اصدقائي فنكوش قال لي دابا غتعطينا واحد الحركه اللي غادي نحركوا فيها جميع المفاصل الجسم ديالنا. ها انت سونيا جمعي يديك بجوج. نجمع يدي بجوج بحال هكا. لا شبكي صبيعاتك. نشبك صبيعاتي بحال هكا. برافو عليك. انت طلعيهم الفوق. اذا اصدقائي حتى نتوما تبعوا معايا مزيان. طلعوا من فوق بحال مزيان. بحال هكا بحال غادي نقيس السقف فنكوش. برافو عليك. وزي رجيلاتك تا هما الفوق. يلا اصدقائي تجبدوا مزيان. تما بحال هكاك. واحد جوج 3 اذا اصدقائي كيف قال لنا فنكوش هاد الحركه كنخدموا فيها
مفاصل ديال الجسم كامل. 7 8 9 10. برافو فنكوش، والله الا بصح فانا حسيت باللي ديدات والرجيلات كلشي خدم في هذه الحركه. برافو ليك انت والاصدقاء ديالنا. شهيق زفير. شايق زفير. والله الا فنكوش برافو عليك، ما عندي ما يتسالك. انت برافو عليك، تلفيده شكراً. مجتهده. شكرا فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا فقره الرياضي الصغير، كان فنكوش هو المدرب ديالنا. غادي نشوفوا غدا واش غادي يبغي يكون مدرب ولا غادي يكون عيان. مهم من هنا لغدا نشوفوا شنو غادي يكون. ودابا اصدقائي ليش غادي نمروا؟ برافو عليكم، المغامرات والاكتشافات مع صديقتنا سلوى. ولكن قبل اجي نسولو فنكوش واش باقي عاقل على شنو داروا صديقتنا سلوى البارح. فنكوش وي صديقتي سونيا. تقدر تذكرني بشنو داروا صديقتنا سلوى والوليدات اللي كانوا معها البارح؟ كنا درنا ورشه النجاره. ورشه النجاره اللي غادي تصوب كرسي وغادي تجيبوا لي في عيد ميلادي اللي قريب ياك. واخا اها وشنو اخر؟ كنا شفنا حيوان زرافه وما خليتينيش نجيبها معايا هنا. اذا اصدقائي كيف ما شفتوا فنكوش بقى عاقل على شنو درنا البارح مع صديقتنا سلوى. شفنا ورشه ديال النجاره وتعرفنا ايضا على حيوان الزرافه. ودابا غادي نمشيو كاملين لفقره صيفيات اطفالنا ونشوفوا سلوى شنو محضره لينا. صباح الخير سلوى. صباح الخير سونيا. اجي شفتك دايره الكمامه. ضروري فاش نكونوا في مكان عمومي ضروري نلبسوا الكمامات ديالنا، وحتى نتوما الوليدات ضروري تخرجوا دايرين الكمامات ديالكم. بالفعل سلوى، هادشي كامل اللي قلتي عندك فيه الحق. اجي فنكوش انت ما كتخرجش بلا كمامه ياك؟ انا بطبيعه الحال ملي كنبغي نخرج كدير لي ماما كمامه وكنخرج. برافو عليك فنكوش. كنظن بلي نتوما مازالين في الدار البيضاء ياك سلوى؟ اكيد سونيا، حنا مازال متواجدين بمدينه الدار البيضاء والنواحي ديالها، حيث مازال قافله برنامج اطفالنا عندها لكم مجموعه من المفاجات. كيف ما شفتوا معنا البارح اطفال مجموعه واحد مشاو معنا لورشه ديال الخشب، تما نجحوا في التحدي اللي تعطى لهم وتمكنوا انهم يصايبوا منزل. اما اطفال المجموعه الثانيه فقد مشاو معنا لحديقه الحيوان مدينه المحمديه، تما شافوا حيوان الزرافه وخداو بزاف د المعلومات عليها اللي ما غاديش ينساوهم. الصراحه سلوى حنا البارح استمتعنا معكم بزاف ودوزنا وقت ممتع معكم ياك فنكوش. استمتعنا بزاف واستفدنا من المعلومات اللي قدمتوا لينا. وشنو الورشه اللي غادي ديروها لنا اليوم؟ ورشه اليوم سونيا اللي غادي نشوفوه هي ورشه الطين، تما غادي نلقاو الوليدات ديال مجموعه واحد كيتسناونا باش غادي نمشيو نصنعوا اشكال زوينه بالطين. اما اطفال المجموعه الثانيه غادي نمشيو معاهم لمدينه المحمديه وحديقه الحيوانات باش نشوفوا واحد الحيوان جديد وعزيز عليكم الوليدات. يلا معنا. حنا دابا وصلنا لمركز الورشات اليدويه بمدينه الدار البيضاء. هنا كيتسناوني اطفال مجموعه واحد باش ندخلوا لورشه الطين. يلا معايا. واو شوفوا الحيوانات هنايا. واو ريحانه اجي تشوفي الحيوانات هنا. واو شنو هادي؟ شنو هي؟ ليش قطيطه. واش عرفتوا حنا فين بداو؟ فين؟ في اين ورشه؟ شنو سميت هاد الورشه؟ واش سميتها ورشه الخشب؟ لا طين. فوالا برافو. داكا دابا حتى حنا غادي نصايبوا اشكال بحال هادو اللي كاينين شفتوهم، ولكن هادو ماشي كبارين علينا، حنا نصايبوا غير وحيدات صغارين صافي. السلام عليكم. عليكم يا السلام. صحابي بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا. عرفتي لي راكم غتخدموا معايا. اش غنديروا ان شاء الله؟ سي عزيز نقدم لك بعدا الوليدات باش تهضر معاهم. اللي حداك الياس راه تعزيز عليه هاد الورشه وباغي حتى هو يصنع شي حوايج. هاد الفنيونه غيتا وهاد الكتكوته اللي حداها ملك وهاد الغزيوله ريحانه. مرحبا بهم. قولوا السلام لعمو عزيز. سلام صافي حتى حنا غنصايبوا شي حاجه وبانوا لي متحمسين. اليوم ان شاء الله غادي نصوبوا واحد الحاجه اللي سهله وزوينه ان شاء الله اللي تقدروا تصوبوها. داكور متفقين؟ هي الحاجه اللي غنصوبوا ان شاء الله نصوبوها في السيبان. شوف
غنصوب القصبه هذه. سي عزيز ما كتشوفش ان القصبه صعيبه على الدراري الصغار انهم يصايبوها، وخصوصا هذه اول تجربه اليوم؟ والله بحكم التجربه ديالي بالعكس الاطفال الصغار كيكونوا اكثر دقه، ولا عطيتهم بحال هاد الحوايج هذا الحوايج الساهلين اللي يمكن يصوبوهم. مزيان. غيتا تصايبي انت القصبه؟ مزيان. الياس تصايب القصبه؟ انت شوف يلا باش نديوها للدار نوريوها لماما وبابا. صافي يلا سي عزيز يلا ممكن يلا ربع الوليه راه باغيين ما حد باقي ناشطين. ونديرو في بلايصهم، الله يرضي عليكم حافظوا على مسافه الامان. اجا ريحانه تجلسينا. تعالي جينا. ضروري الاطفال بيناتهم يخليو مسافه الامان ياك السي عزيز؟ حياك. حتى نتوما الوليدات فاش تكونوا كديروا الانشطه بيناتكم خاص ضروري تحترموا مسافه الامان وتخليوها بيناتكم. يلا واو شوف مالك غيعطيك حتى انت. الله يرضي عليكم ما تلمسوش، نعطيكم مزيان. دابا هذا الشكل هو اللي كيبداو به باش كيبداو كيصنعوا به ديك الساعه. الساعه الطين ويعرفوا عاوتاني ما يمكنش من الدقه الاولى تعطي شي حاجه بحال العجين اللي كديروا حتى تلعبوا بالعجين فاش كتكونوا في المدرسه. مزيان. عرفتوا العجين؟ وشنو كتصايب انت بالعجين؟ انا كنعرفو مزيان. مزيان مالك. وانت ريحانه شنو كتصايبي بالعجين؟ اي برافو. كديري فيها كريسيات ولا كديري الطابله بوحدها؟ كريسيات. وانت الياس شنو كتصايب بالعجين؟ الياس بالو غير مع الفيترينا ديال هاد الشيء السي عزيز. وهاد الفاز بغا صافي. بات لي ديك النبته راه صافي. ضروري يسالي القصبه تعطيه الفاز حتى هو يصايبو. عطيتكم واحد البطائق الوليدات ياكو. ها انتم كل سميتو غنحتاجوا 4 القطع بنفس القياس ديال هاد البطائق اللي عطيتكم. واخا انا نوريكم كيفاش غنقطعوهم. ها انت بسم الله شدي بحال هكا. برافو. عرفتي كيفاش تقطعيها؟ سهله. شحال خاصنا من قطعه مازال؟ دوكا صاوبنا وحده، يعني باقي خاصنا 3 القطع. يلا هاكي صاوبيهم راسك دابا وخليني نمشي نوري. غيتا والياس راه وجدوا لك حتى مالك حطوا لك صافي. مزيان. انا عارفه كيفاش؟ ها مزيان. وريني نشوف. نحطوها لا. نقطعها ولا تيجي باش ما نخسروهاش. باش نديرو قصبه زوينه. ديما ياك إلياس. انا باش ما هذه ما راه تعجبك القصبه. داكور. سير كملي راسك. كيفاش تقطع راسك؟ قطعو. سهله. يلا ديري يديك. يلا قطع. كملوا الربع. ضروري خاصو السي عزيز يعاونهم شي حد كبير في هادشي. ضروري، لانه بالاخص ملي كتعطيه واحد الاله حاده ولا شي حاجه ضروري تكون معاه باش بصح. واو هي الاولى. اجي نصايبو وحده اخرى. يلا حد. دابا غندوزو للمرحله ديال التلصيق. دابا كل جوج غنحط بيناتهم هذه وحده باش يلصقوا بيناتهم. انا غنوريكم كيفاش، غنوريكم الموديل كيفاش تلصقوا. شوف كناخذ لاكول، كناخذ هذيك اللاصق، كناخذ بالاصبع ديالي بحال هكا ياكو، كندير ليه ها، من بعد كنلصقوا بحال هكا. عندي كل جوج قطع نلصقهم مع بعضياتهم بهذه الطريقه هذه. واخا يلا صايبو. هاك شفتي كيفاش ريحانه؟ هذه صافي لصقناها. صوبي هذه صوبي لصقها. واش عجبكم الوليدات هادشي اللي كديروا فيه؟ عجباكم الورشه؟ وفايت شي واحد فيكم دار شي حاجه بالطين ولا اول مره هذه غادي تقيسوا هذه الماده؟ اول مره ولا فايتين دايرينها؟ مزيان. ويعجبكم؟ مزيان.
عندك هنا قطعي لا قدام، قطعي من تما. يلا من هذيك الخط، هذيك الخط تبعي. يلا مالك انا ريحانه. وانت مالك القصبه ديالك شنو باقي خاصها باش تسالي؟ عينيا واخا خاصها الباب. علاش خاصها الباب؟ بلاش ولا منين غندخلو صافي نصايبوا الباب. وشنو اخر؟ غتخليها شكل هكا ولا ديري فيها تزينيها بشي حاجه؟ مزيان. سي عزيز كيفاش كيقدروا يزينوا الاشكال ديالهم؟ واش غبي يديهم ولا عندهم شي حاجه كيديروا بها بها؟ السكين هذا باش يمكن لنا نحلوا هذاك البوياب ونديروا هذاك بحال ديك الياجور اللي كيكون فوق الصور ولا شي. ضروري بالمساعده ديال شي حد حيت السكين ضروري. مزيان. قال هو يجي يعاونك السي عزيز غيتا باش نساليو القصبه باش نسهل نديروا الباب. غيتا راه باقا الباب. نحطوها هنا. يلا هزي قصبتك. هزيها كامله. هزيها من فوق ما تخافيش راه لاصقه. صافي سقات القصبه دابا. صافي هكا. ريحتو وليد زاد باش نصايبوا ليه. دابا الله يرضي عليكم هانتوما شوفوا هكا. كاين واحد الخط كيبان لنا فين كيبان لنا الملاقن كنشدو صبعنا عندنا بحال هكا وكنمسحوا هذاك الخط بحال هكا. شوف فيا هنا، شوف فيا هنا شنو كندير. شتيه بحال هكا كنمسحوا هذاك الخط اللي كيبان ديال الطلاق. هذا تسقي تمسحي باش ما يبانش هذا الخط هو بحال هكا وانتم غادي نحيد. يمكن لك دير هادشي. يلا مالك شنو كتصايبي دابا؟ مالك شوفي هنا شنو عندي. مزيان ندوروها الجهه الاخرى. الخط ما يبقاش يبان ها هو حتى هنا واخا. مسحي. يلا الياس كملي شنو هذا هادشي. الشكل اللي صايبتي؟ كملي هادشي. لا هذا اللي صايبتي واش ديناصور؟ كملي هادشي هذا. شنو هو؟ شنو هو؟ ديناصور. زوين. سميتيه ولا ما غتسميهش؟ ديناصور. وغيدخل القصبه ولا غيبقى برا؟ غيدخل منين؟ غينقز ولا غنديروا ليه الباب؟ سمعوني الوليدات نتابعوا علاش هذا الشكل هذا غيعطينا هذا الصوت هذا. علاش عطانا هذا الصوت؟ حيت هذا قاصح وكيطيبوا بالفران. ملي كنطيبوه في الفران كيقصح كيولي صلب بحال الحجار. سي عزيز دابا المرحله الاخرى ديال هاد القصبه اللي صايبوا الوليدات شنو هي يدخل الفران، ولكن المرحله اللي باقا دابا خاصنا نديروها هي خاصنا نكتبوا السميات ديال الوليدات كاملين باش كل واحد كيبقى عاقل على لوبجي اللي صوب. مزيان اكيد. الوليدات عجبكم الحال اليوم في الورشه؟ مزيان. ولكن هذه ماشي اخر ورشه، مازال غادي نتلاقاو نهار الجمعه باش نشوفوا حوايج اخرين. صافي مزيان. وانتم الوليدات اللي كتشاهدونا مازال مغامرتي معكم متواصله، بحيث غادي نمشيو لواحد البلاصه زوينه وفيها شي مناظر حتى هي غادي تعجبكم، كاينه بين مدينه الدار البيضاء والمحمديه. يلا معايا. أصدقائي أنا دابا وصلت لحديقة الحيوانات بمنطقة سيدي موسى المجذوب نواحي مدينة المحمدية، وهنا فين عندي موعد مع أطفال المجموعة الثانية. يلا معايا. شنو هذا؟ شكون اللي كيعرف فيكم شنو هذا؟ ببغاء. برافو عليكم. هذا بالفعل هذا ببغاء. انتم هنا وانا كنقلب عليكم. السلام عليكم اصدقائي. عليكم السلام. الله سلام سي مهدي. الله لقيتينا بدينا كنشرحوا لهم على هذا الحيوان هذا، وكنت غادي ناخذ الاسئله ديال الاطفال باش نحاول نقربهم شويه من المعرفه على هذه الحيوانات. اذا اليوم راكم في فضاء الطيور وغنكتشفوا معاك واحد الطائر. بالفعل. واخا سي مهدي، عرفوا الوليدات باش يعرفوا شنو هو هذا الطائر. هذا الطائر هذا بالفعل كما عرفتوه ببغاء. هذا كيتسمى ارا. هذا ببغاء منه ارا. هو الارا هو فيه عده اصناف. هي صنف من الحيوان فيه المئات ديال الاصناف اللي كيعيشوا في الغابه الاستوائيه. هذا ببغاء سميتو لاغا بلو، ارا الازرق.
لانه اللون ديالو في الازرق. هادشي اللي كاين. هكا كتب. الاطفال عندكم شي اسئله لسي مجد؟ ايوا شنو هو السؤال ديالك؟ شكون اللي عنده شي سؤال؟ شكون اللي بغى يعرف شي حاجه على الببغاء؟ وي بنتي. شنو هي؟ طرحي لي السؤال ديالك. واش فيه 3 ديال الالوان؟ لا فيه بزاف د الالوان. ان شاء الله دابا غادي ندوزو على الحديقه. ملي نكونوا غادي ندوروا على الحديقه غادي تشوف بان كاين فيه بزاف ديال الانواع. دابا هذا كاين باللون ديالو الازرق، وكاين اللي بالحمر، وكاين اللي بالخضر، اللي كاين اللي متنوع الالوان على حسب الصنف، على حسب النوع ديال الحيوان. وي هذا كيعيش في الغابه الاستوائيه في امريكا الجنوبيه، في الامازون وفي الغابات اللي كيكونوا كثيفه. هيا هاد البنيته عندها سؤال. تفضل اسمح لي. واش كدوي ولا لا؟ الببغاء هو يمكن له يتعلم يهضر، ولكن الا تعايش مع البشر، الا تعايش مع الناس كيتعلم الهضره، كيبدا يعاود هضره مورا الناس. هاد السبيسيمين هذا ما كيهضرش. كاينين طيور عندنا الفوق ان شاء الله دابا نقربوكم منهم اللي كيعاودوا الهضره ديال الانسان، ولكن ما كيفهموش شنو كيقولوا. قول لي. كيفاش تينعس؟ كينعس بحالنا حتى هو كينعس بالانتظام ديالو. كل حيوان عنده النظام ديال النعاس ديالو. هو كينعس حتى هو عنده الفتره الزمنيه ديالو، كيفيق بالنهار وكينعس بالليل. اش كياكل؟ هذا النوع ديال الطيور هذا كيتغذى بالفواكه الجافه، وكيتغذى بالبذور، وكذلك كيستورد البروتينات ديالو من بعض الحشرات. شكرا سي مهدي على هاد المعلومات اللي قدمتي لينا وللاطفال، واللي حتى انا استفدت معكم. عجبكم الببغاء؟ خاصكم تعرفوا بان كاين بزاف الانواع ديال هاد الببغاء اللي خصنا نحافظوا عليهم، واللي خاصنا نعرفوا بان هاد الحيوانات هادو حيوانات مهدده، وخاصنا يكون عندنا واحد الرغبه باش اننا نحافظوا على هاد الحيوانات في المستقبل ان شاء الله. شكرا سي مهدي على هاد المعلومات اللي قدمتي لنا، واللي بلا شك الاطفال ديالنا غادي يبقاو عاقلين عليها. نتوما اصدقائي، المغامره ديالنا في حديقه الحيوانات مازال ما سالات، مازال غادي نشوفوا حيوانات جديده، ونهار الجمعه عندنا لكم واحد المفاجاه زوينه. خليكم معنا. باي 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 باي. كنشكروك سلوى بزاف، انت والاطفال اللي كيكونوا متواجدين معاك. كنشكروك سلوى بزاف، انت والاطفال اللي كيكونوا معاك. اصدقائي فنكوش برك من هاد البساله ديالك. وصافي، راه انا هو الببغاء اللي اكتشفوا اليوم الاطفال. ايوا قولها لي من الاول، باغي تلعب هاد اللعبه ديال الببغاء غنخليك تداوي بوحديتك. لا صافي، غير قلدتو شويه وصافي. يلا واخا فنكوش ماشي مشكل. قول لي يا صديقي فنكوش، كيف جاتك الورشه ديال الفخار اللي قدموا لنا الاصدقاء ديالنا؟ ورشه زوينه بزاف، وما كرهتش نكون معاهم حتى انا باش نصيد شي ببغاء من الفخار. كان وعدك فنكوش، الا بقيتي دينا بحال هكذا مجتهد ونشيط غادي نمشي انا وياك شي نهار لهاد الورشه. واخا اذا اصدقائي، فكيف ما كتشوفوا فاحنا استمتعنا اليوم بزاف مع صديقتنا سلوى، وانا متاكده انها مازال موجده لنا العديد من المفاجات. اجي فنكوش، عرفتي من شحال هادي وانا باغا نسولك واحد السؤال. شنو؟ عندك مع الفرنسي شويه؟ وي 1 2 3 4 5 A B C D E F. Bonjour les amis, bonjour les enfants, madame, messieurs. صافي بارك عليكم. Bravo Fenkouch. Et maintenant les amis, on passe à la rubrique des travaux manuels. Mes merveilleux doigts avec notre ami Souad. Oui. Bonjour Souad. Bonjour Sonia. Comment vas-tu? Je me porte super bien, et toi? Très bien, merci. Souad, je te présente mon ami Fenkouch. Bonjour Saad. Bonjour Fenkouch, tu as l'air très content aujourd'hui. Eh bah oui. Alors Souad, qu'est-ce que tu vas nous préparer aujourd'hui? Alors, aujourd'hui les enfants, nous allons apprendre à dessiner un petit canard avec des tracés simples et faciles. Es-tu prête? Mais bien sûr. Allons-y les amis.
Bienvenue mes enfants dans notre atelier de bricolage Mes merveilleux doigts. Alors comme je l'ai dit tout à l'heure à Sonia, notre atelier portera sur le dessin d'un petit canard. Très bien, alors pour dessiner un petit canard, nous aurons besoin d'un papier canson blanc, un crayon mine ou un crayon de couleur noire, ou vous pouvez même utiliser un stylo feutre noir, de la peinture jaune et orange et un pinceau. Alors, pour dessiner, je vais tenir correctement mon papier canson blanc, je tiens mon crayon mine ou mon crayon de couleur noire entre les doigts et je vais commencer à tracer un ovale. Voilà, je trace mon ovale comme il le faut. Parfait. Alors, je vais essayer de placer un petit cercle en dessus de mon ovale pour pouvoir former la tête. Excellent travail. Voilà, je place mon petit cercle rond et je mets un gros point à l'intérieur de mon cercle pour former l'œil de mon canard. Très bien. Alors les enfants, maintenant, j'aurai besoin d'accomplir le reste de mon canard. Et pour ceci, je vais utiliser des courbes. Très bien. Alors je vais essayer de placer une courbe pointue dans la partie derrière de mon ovale. Puis, j'aurai besoin de 4 autres courbes. Une pour le bec, l'autre pour dessiner l'aile de mon canard et 2 dernières courbes pour les palmes, ou on peut les appeler des pattes. Très bien. Voilà. Donc, je dessine. Vous savez les enfants, la famille canard, elle est composée du papa canard, de la maman canard que l'on appelle la canne et du petit canard que l'on appelle le caneton. Très bien les amis, donc je colorie le plumage de mon canard avec le jaune et je garde l'orange pour le bec et les palmes. Très bien. Alors, je prends le jaune pour faire le plumage de mon caneton. Parfait. Alors, vous savez les enfants, les canards vivent dans les mares. Ça rime, non? Oui. Alors, et ils peuvent vivre où encore? Oui, dans les rivières et aussi dans les lacs où ils peuvent trouver de la nourriture. Donc, les canards se nourrissent des graines, des algues et aussi des poissons. Très bien. Et quoi encore? Des grenouilles. Vous trouvez ça bizarre, non? Eh ben oui. Les canards se nourrissent des grenouilles. Voyez? Donc, je continue le coloriage de mon petit canard. Donc là, je fais la tête. Je colorie la tête et je fais très attention à ce que je ne touche pas son œil. Très bien. La queue aussi avec le jaune.
Parfait. Et maintenant, je vais reprendre mon coloriage avec l'orange. Et c'est pour... Bravo, vous suivez parfaitement avec moi. C'est pour le bec et les palmes. Voilà. Mes chers petits, j'ai réussi mon dessin avec succès. Je pourrai m'en servir pour décorer les murs de ma chambre. Et j'espère que vous avez aussi réussi à réaliser vos beaux canards. Vous pouvez faire et refaire les étapes du dessin autant de fois que vous voulez jusqu'à ce qu'il soit parfaitement maîtrisé. Fin de notre atelier, on se retrouve dans le prochain et avec un nouveau dessin. Avant de vous quitter les enfants, nous allons chanter la chanson des 3 petits canards. 3 petits canards vont dans la mare, ils s'en vont loin, très loin. Maman canard crie couac, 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 et les canards revinrent. Ok, je la répète? Parfait! 3 petits canards. Allez, nous allons chanter ensemble. 3 petits canards vont dans la mare, ils s'en vont loin, très loin. Maman canard crie couac, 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 et les canards revinrent. Très bien les enfants, vous étiez magnifiques. Eh ben, je vous fais plein de bisous et je vous dis à la prochaine. Merci Souad, sûrement nos amis ont beaucoup apprécié cette activité. On se revoit cette semaine pour en découvrir d'autres. Au revoir Souad. إذا أصدقائي من بعد هذه الفقرة كنكون وصلنا عاوتاني لنهاية الحلقة. ما سخيناش بكم كيف ما ديما، ولكن حنا أكيدين أننا استفدنا بزاف ديال الحوايج من الحلقة ديال اليوم. كيف ما كتشوفوا مشينا مع صديقتنا سلوى الورشة ديال الفخار وشفنا الببغاء. مع صديقتنا سعاد تعلمنا كيفاش نرسموا لو بيتي كانار بأبسط طريقة. ودابا قبل ما نساليو شنو كنديروا فنكوش؟ كنغنيو. برافو فنكوش. واكيد اصدقائي حتى هما بداو كيحفظوا الاغنيه. اذا غادي نخليكم مع النشيد ونتلاقاو غدا في نفس الموعد وعلى نفس القناه. يلا فنكوش نشاط بحال البارح. أصدقائي كلكم معنا. قطة صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل، ذيلها طويل، وهي يسلي وهي لي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطة صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل، ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي لي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. يلا فنكوش. أصدقائي كلكم معنا. قطة صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل، ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي لي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطة صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل، ذيلها طويل، لعبها يسلي. أصدقائي ما سخيتش بكم، ولكن نعاودو نتلاقاو غدا في نفس الموعد وعلى نفس القناة. السلام عليكم. باي باي.